السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في live جديد après un tout petit peu une longue rupture. ان شاء الله منا وغاديك نبقاو ناكتيفيو sur les réseaux sociaux، الميدان وربي فيه ان شاء الله. اليوم ال live تاع اليوم خوتي خواتاتي، اللي عنده des questions يتفضل، مرحبا به. On est là pour répondre à tout le monde gratos, gratuitement, parce que راه اللي ما يبغوناش، اللي يحبونا ويبغونا بهم. نبيل صابر، السلام عليكم. ولا السلام وعليكم السلام اخي، كراكم ça va؟ كراكم خوتي؟ لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez tous bien. ان شاء الله نتوما وعائلتكم. تكونوا bien، بخير وعلى خير. استناونا نحل la chaîne تاعي باش نشوف تاني les commentaires تاعكم، الاسئلة تاعكم ان شاء الله. غير بشوية الله يرضي عليكم باش نقرا كاع les questions. سلام خويا، انا عطاوني refus article عبدو le mariné، عطاوك refus article 33 في نفس الوقت. انت عطاوك article 47. دروك هكا ما نقدوش نهضروا، اذا كنت نشوف هذيك la lettre اللي envoyوها لك نشوف هذا باش نقدر نفهم. المهم l'article 47 يكون عندك quelque chose qui cloche في l'état civil تاعك، que ce soit acte mariage ولا surtout les actes naissance. Des fois يجيو l'acte naissance، يو l'acte naissance الا زعما l'acte ناقص تقدر تجري عليه بصح مبادرة فردية، راك فاهمني، تسيزي le procureur و مدلك une lettre تقول بها la mairie، و la mairie عاود يبقاو يريقلو صوالح. Ça prend peu de temps. Application اللي راهم اخوتي، انا قالوا لي l'application هكا de cette manière راهم معرقلين بزاف les dossiers valables راهم معرقلينهم بزاف. J'espère تاني مليح que bien، عفوا، الفيديو اللي راني نديرهم. Les ascendants des pieds noirs, quel que soit Youssef. Youssef, les ascendants de pieds noirs باينة العقلية كيفاش تمشى، ما يحوسوش على ال degré. انت الا l'ascendant تاعك هو كان un pied noir، il suffit que تجيب l'acte naissance تاعه تبين باللي هو قاوري، quelle que soit la nationalité تاع Europe. Les تاع les pieds noirs راه يحبس ال live، زعما évitيت الليل شي طاح في la même erreur. قلت لك il suffit que تجيب l'acte naissance تاعه، l'acte naissance تاعه complet، copie intégrale، وتجيب la preuve de naturalisation، soit jugement ولا décret ولا déclaration. خاطيكم نتوما les ascendants تاع les pieds noirs يحوسوا directement يجيبوا l'acte naissance وديروا يجيبوا la preuve de filiation مع l'ascendant تاعهم، ايوا دفعوا ال dossier. عندهم chance كبيرة باش يدوها، ما يطبقوا عليهم لا. راني بعثت لك عبدو ماريني، راني بعثت لك بريئة ودي تشوف les messages اللي راهم يوصلوني، غير حسنوا العون اخوتي. J'ai préféré toujours انايا نخدم في اليوتيوب، علاه؟ نلم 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 هذوك les questions وندير vidéo explicative باش نشرح لكم، باش الفائدة تكون عامه. اما الى جيت نرد على كل واحد وهذه غادي يبقاو بزاف ناس en retrait، بزاف بزاف، parce que الله يبارك، بارك الله فيكم، الله يكون الثقة اللي راكم دايرينها فينا. ناس بزاف في m'adressent la parole. Est-ce que les assurés durant la période de colonisation devraient être naturalisés vu que la loi d'admission à la sécurité sociale؟ ايوا راك جاوبت على روحك. Normalement les assurés colonial كانوا naturalisés، mais c'est insuffisant. Il faut toujours نعاودو نولو la référence نتاع la naturalisation اللي هو décret ولا jugement ولا déclaration reconnaissante. ماشي في الحالة تاع les assurés déclaration reconnaissante après l'indépendance، بصح نتوما toujours تولو دليل التجنيس. سلام، avocat في البلاد قال لي تقدر تلقى jugement d'admission في la ministère intérieur à Paris. يا خويا، انا على حسب علمي كاين les jugements en France، ماشي ما كانش كاع، كاين les jugements، بصح وين كل واحد و ça diffère على ماشي jugement، numéro تاع jugement. تقدر l'acte de naissance copie intégrale، تلقى يديروا لك هذوك ال numéro تاع jugement. Par exemple يكون عندك un bien في فرنسا ولا هادي تانيك، دوك ال numéro تاع jugement. بصح باش كاين des listes و une instance livre هذا les listes réellement، je pense pas. Est-ce que pour l'affiliation à la sécurité sociale après 46 intéressé la sécurité sociale؟ قلنا كانوا naturalisés، mais خويا نعاود نقولها لك، عاود ولي ما ديرلكش، ما تجيبلكش ال CNF، فاهمني؟ تجيب لك CNF. الا تعاود تولي la référence الاولى اللي هي soit jugement ولا décret de nature، تسمى غادي تولي تعاود تولي تحوس على ال décret ولا jugement، فهمني؟ دولا قادر نبيل صعب. Tu me dépasses، فهمتكش كيفاش هادي dépasse خويا. نجاوب انا هنا الناس كاع، فهمني؟ La solution à propos de loi 33, si tu savais pas, dis-nous que tu sais pas sans zapper la question. Ben maintenant, je vais te zapper, Hussein. واه، je vais te zapper كيما هكا. شو الهضرة العيانه كاع، الهضرة العيانه زعما انت كي تقول لي كيما هكا كيفاش غادي؟ خرج خويا من الله، خرج خرج، الله ينادي والديك كاع حمار. والله نبقى نعاير دروك normal، هادو تجي normal يردوك. راه راه راه، الله يعطيك الردمه، روح نبا ودبا ولا كاع وليتو تهضروا كاع، حاشا اللي ما يستاهلش. جي تريح مع خوتك وتفاهمهم وهاد تبقى تسمع الكلام العيان كاع. الله يخليها سلعة. داير live راه déconnecté، الكابيسا والو، كابيسا خاوي، ال live déconnecté. راك عايش في العالم الثالث البغل، عايش في العالم الثالث، ما عندكش تا connexion نيشان مليحه. خوتي غادي نزيد ندير هاد ال live تاني، ما نزيدش ندير ال live، ما نزيدش ندير les lives. راه الله ينعل والديك كاع الحمار، ما كانش والله الحمار قدك، نبقاو متعايرين دروك تو. شوفوا خوتك، شوفوا. هذا عينه من الناس اللي راهم خلاونا ما نهضروش. هذا كيما هذا. مازال ما شفتش la question تاعه كاع، ما رابش عليكم. Ça dégénère، غادي يكون ولا تالي هادي. راه الله ينعلك، راه الله ينعلك الزايله، مش مربي. الناس كاع راه تشوف فيك. مانيش عارف هادو خوتي شا تلقاوهم. هادو كاع عندهم des chaînes جداد، هادو nouveaux venus، nouveaux débarqués في ال domaine. تلقاه ناقل من عندك كلش، ما يعرفش même pas l'affiliation. جايين يجي commente هكا زعما يطلع على مهبيك. روح روح الله ينعلك، روح روح، غادي نسيني عليك déjà كاع. جي عندي poser les questions، ما شفت انا مازال même pas je me suis مازال كاع ما شفتش la question. يلا راه قعدت تنبح كي الكلب. سمحوا لي خوتي، غير سمحوا لي وما نزيدش ندير les lives. هذا هو ال live تاعي على هاد العقلية الخامجه هاد. حرور اللي داولك دراهمك، راه عندهم اللي يهضروا معاك استشاره مليون. ما انا الحمد لله الناس عرفوني انا مولا خير، ندير غير الخير في العباد. واحد مازال ما ديتش هنا يجي يجيب la preuve ويجي يهضر. خويا والله لا هادو، والله اختي هادي، والله هادو هما اللي خنزو خنزو كاع l'Algérie. هادو هما اللي ردونا tiers-monde، دولة بيها بذهبها بترولها بغازها بشكوبي تاعها، ردوها tiers-monde. راه جايين نديرو فايدة، ولينا في الدبازيل، ولينا في الهضرة العيانة، ولينا الله لطيف، استغفر الله الغفور الرحيم يا ربي. اودي خويا وابصا بزاف، y en a de trop والله. قدينا نترك هاد الناس تجي توري حاجة باطل في سبيل الله، في سبيل الله والوطن. نوريهم ناس، اقسم لكم بالله العلي العظيم وراني نهضر في ال live دروك، والله العلي العظيم الى هاد les vidéos اللي درتهم كاع والله مازال ما ريبريزونتيوش حتى 10% من حقيقة تاع الشيء تاع l'affiliation. والله ما راني لاحق حتى 10%. اي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي اختي ولا تفضل خويا ولا خوتي، الله يرحم لكم الوالدين. في فيسبوك، sur فيسبوك كاع حنا كاع des mauvaises langues صاحبي، كاع des grands. انا ماشي انوشي ولا ما نعرف شاك حاسبني، انا ولد الشعب، انا ولد بوما، ولد الشعب هذا. انا انسان مسكين، انا كاع الناس يبغيوني، ولد الكارتيات، انا ماشي ولد باش لاغا ولا لاغا ولا ولد فلان وفلانه، ولد الشعب، ولد المساكن. انا تاني فمي مشرق، راك فاهمني خويا؟ هادي هي كيما تكون انت. عندي la métaphore normale، نتبدل انسان زي باقي، كون gentil شوف gentil نخسر. اما شوف كاكا تقرقش شي كلام français ولا حسبك، مانيش عارف كي راهم شايفين هاد الدنيا. استغفر الله الغفور الرحيم، الله يهديني. هادي خويا بيدرو ديزاد الله يعطيك الصحة، ما خاطر ما فيناش الفايدة حنا. الحاجة الأولى اللي فينا les Algériens هنايا la reconnaissance، on n'est pas des reconnaissants، راك فاهمني؟ هادو حنا نقولوها في الخلق اللي كيما هذا ياكل في الطبسي، ياكل ويخسر. هذه هي عليها بقينا التوالف. هذا غادي نفهمكم هادو. انا mon but هو un décret ولا un jugement، c'est appartient au patrimoine public. الناس جات حتى كراتها. انا j'avais comme but باش الناس يوليو l'Algérien. يولي يدخل على jugement و gratuitement على décret نتاعهم ولا déclaration reconnative. وحاولت راني نكري في واحد ال site ان شاء الله الرحمن الرحيم، تبقاو تدخلوا له un minimal de frais، un minimal de frais ان شاء الله الرحمن الرحيم. Ça va se réaliser منا وهكا، راني عاد نخدم فيه. تبقاو تدخلوا تلقاو les listes تاع les jugements، les listes تاع les décrets، les adresses. علاش مانيش نبان؟ مانيش باغي نهضر، راني نخدم des applications بقاو تيليشارجيوها. كي تبقى تحوس على décret تاعك ولا jugement تاعك ولا une adresse باش تحوس على l'archive تاعك، تلقى كلشي تما. ورانا نخدمو ودايرها ان شاء الله الرحمن الرحيم. كي نكملو programmation تاعها نديروها في Google Play. بصح هادو ما شكيتش لا je vais aller au bout de mes projets معاهم، خاطر حسبنا الله ونعم الوكيل، عف الله كف الله. انا ما خصنيش نزاع والهضره مع n'importe lequel، n'importe lequel، ماشي حيت المكان. Par respect ليكم كاع les présents واللي غايبين وتكونونا بخير. ودي بصح t'es pas obligé كي تختلف معايا في الراي، t'es pas obligé باش تكتب لي في commentaire انت كذاب، هذه قلة. صح دولا اكبر، الله يحفظك خويا. معدنا صح dégénéré direct والله. هادي بالك 2 شهور ولا ما درتش live، ولا نهار اللي درته طحت في اللي ما يستاهلوش. سمعتكم هضره، بالك الناس اللي كانوا حاضرين سمعوا الكلام هذاك، سمحوا لنا خويا. صح c'en est de trop، وين ما تدخل الفيسبوك تلقى كيما هاك. يعني خويا ما تبغيش وحنا كذابين ولا ما نجاوب، انا ما نجاوبش commentaire. شوف تلقى par exemple 100 commentaires نتاع كاع les commentaires كاع تاع la communauté، منهم 50 تاوعي. علاه انا نريبوندي لهم كاع؟ توتي كانالي، توتي كانالي، انا شايف pseudo تاعك انت خويا. Je vous ai envoyé un message au privé comme vous m'avez demandé، mais je n'ai pas eu aucune réponse. خويا توتي كانالي، راك مسمي روحك توتي كانالي في الفيسبوك ولا عندك pseudo اخر؟ خاطر كاين الناس شويه نريبوندي لهم باش ما نسمحش في الناس اللي déjà بديت معاهم ال contact. Donc نتايا vaut mieux que تبدل، ديرو pseudo واحد. كلشي راح لخاطر كاع راح. حول ولا قوه، استغفر الله العلي العظيم يا رب. خويا انا نشوفو الا عندك شي question posez هذا، الله يرضي عليك خويا. بحث ما لقيت والو. واش راهم يردوا البريد؟ ويعطيك الصحة المجهود. محمد عبد مانيش عارف بيرفيت، يردو، راهم يردو، راهم يردو. شو الاستقبال public راهم restreint، راهم مقلين، ماشي كيما مداري، parce que هاد العام جا كاع وحده خوتي، راكم عارفين عام تاع كورونا هذا كلشي راه مبلوكي فيه. زهر، je veux chercher des décrets un grand-père. صح، راك باغي تحوس زاهر مستورا، راك باغي تحوس على ال décret. روح خويا نهضرو هنايا، ما نهضروش. الا قديت نعاونك باطل نعاونك باطل، الا هذاك نعطيك orientation، ولا انسيستيت نشوف واش نديرو معاك. Zone 51، la zone 51، zone des interdits. Salut، ça va؟ هدرلنا شويه على la SAS. اسمح لي خويا zone 51، je peux pas vous على la SAS. Parce que هاد الصوالح تاع الارشيف ما نقدوش نهضروا على كلش هكا public. راك فاهمني خويا وراك فاهم مقصودي شنو. Grand-père ancien combattant 14 18 مستورن محمد سعيد. واخويا ما راناش نحوسو زهر مستورن. ماناش نحوسو على، ماناش ندير séance تاع la recherche تاع playlist. Merci pour votre travail et bonne continuation. يعني عاد انا نسامح في الخدمة، نسامح في خدمتي وجاي ندير live. ندير live، سبحان الله العلي العظيم. ما نزيدش ندير live وصاي، نهني راسي. كل واحد يمشي يطرا ونسيبريمي كاع هذا جد اليوتيوب كاع تنا. سلام اخي، انا محمد بوعزة بوعسان، مع امي مولودة في فرنسا ولم دفتر عائلي من نونت، لا يستطيع أبي أن يطلب شهادة الميلاد من نونت على جنسية. يديك وقته بالما يدير ترانسكريبسيون هذا إلا باباك عاد متزوج يماك يدير ترانسكريبسيون في نونت ويطلع يدير résidence في الأول ومن بعد résidence عاد بصح conjoint d'un Français ما عندهاش الحق يدير جنسية directe. Jugement 1892 يكونوا في المحكمة. 1892 ما كانش عندهم les jugements، عندهم غير les décrets 10 ولا 10 jugements، عندهم غير 251. نقدر نهضروا في privé؟ ما نهضروش par téléphone خويا، نهضروا غير par écrit باش نسقد كاع الناس. سلام اخي، ابي جزائري متزوج. الله ينعل الشيطان الحرامي، الله ينعلك ابليس. عطيني عنوان من فضلك تاع اللي عندهم ارشيف. ندير لكم الفيديو الجاي الا راني موجده وخادمه على الناس اللي عندهم les ascendants تاعهم كانوا يخدموا في السكة الحديدية des cheminots، وغير صبر شوية راني خادم على فيديو دوكم publier، راني خادم 25 فيديو على l'extrait service، علاش ما راهمش يديروا لكم mention تاع nationalité، على les cheminots. عندي des adresses، عندي بالك واحد 20 adresse جديدة تاع les archives غادي نبوبلييها. عندي بزاف les vidéos، عندي بزاف، مانيش باغي نلونسي كلش parce que كنتو عارفين بلي كنت عندي ظروف خاصة في البيت تاعي، ما كنتش نقدر. Petit à petit غادي راح نولي وان شاء الله الرحمن الرحيم. الناس اللي كنت وعدتهم باش نديرهم les recherches بلا ما نحكم عليهم 1000، ما تنساوش، ما تقلقوش، راني ندير في les recherches. كاين بالك 5 نتاع les personnes. سلام، انا mon arrière 68 mort en mars 1962، الله يرحمه ويوسع عليه. Il y a un passeport rouge nationalité française. Est-ce que j'ai le droit à la nationalité française؟ Répondez-moi s'il vous plaît. بلا s'il vous plaît خويا، avec plaisir. ماشي s'il vous plaît كاع. شوف اخويا، الى ال passeport il est établi après le jour تاع le 3 juillet 1962 عندك الحق في ال nationalité française. الى ال passeport خرج le 2 juillet 1962 وهبط لتحت، هنا إذا قلك دبر دليل التجنيس، سواء دبر على déclaration ولا jugement تيزير. ماذا تفيد الاعتراف بالأمة فيما يخص الجنسية؟ يا خويا اعتراف بالأمة تعرف فاش تفيد؟ تفيد باللي نتايا خصك تحوس على ال registre matricule ولا demander un extrait service قديم. ودوك ندير لكم، دوك نفهمكم في واحد la vidéo باش تكون فائدة عامة كاع les extraits service وقضية. علاه ولاو ما يديروش فيهم mention تاع ال nationalité. Donc ما تفيدكش في حاجه كبيره، وانما le fait que d'avoir un ancêtre militaire veut dire réellement بلي 90%, surtout les légionnaires, légion d'honneur كانوا naturalisés, veut dire بلي يليق تكمل les recherches. ان شاء الله الرحمن الرحيم tu vas aboutir le تاعك. بن خدة بن ستي، بن خدة بن ستي، يعجبوني les noms تاع les noms un peu particuliers، والله الله يبارك. 2002 بلا ما تحصل عليها، هل قانون تاع 50 سنة؟ Non non، ما يطبقش عليك صاحبي، خاطر الجنسية عندها جدك، عندها وثائق المواطنة، فاهمني؟ عندها possession d'état 63، اي ويكون عندها بالك ما من carte électeur، بالك يكون عندها انت، je pense pas réellement que زيد شوف الا عندها une carte d'électeur ولا carte nationale de France عاود ولا خدمها ولا، je pense pas بن خدا بن ستي يطبق عليك قانون 30-3. اخي اديمو مينو، خوتي انا والله jamais ما ندوموندي partage، لا انا نجي هنا الناس، انا web master، نعرف نخدم الله وندير ال marketing وعندي les cartes، ها هما les cartes، ها les cartes تاع crédit، carte de crédit نوريكم les cartes de crédit Mastercard، كون نبغي les promotions تاع هذاك ونجيب les fans باطل وندير ال marketing les posts تاوعي، ما نحتاج كاع ندير هاد les lives. صح انا mon but قلت لكم هو نعطي المعلومه لخوتنا حبابنا ولا الجزائر، les Algériens, même les Marocains, les Tunisiens، تحيه القليل وين ما كان، وانسان اللي عنده ولاباس عليه وهذا ربي يهنيه وربي يزيده، ما راناش contre, mais on est en train de dire ولا concept تاع création تاع هاد la chaîne و les différentes pages اللي دايرهم و les sites و les blogs اللي دايرهم، هو انني نرد المعلومه الخاصه بجنسيه عن طريق النسب، la nationalité par filiation، نردها publique، وان شاء الله نوصل للهدف نتاعي. سلام اخي، عطاوني الرفض 21 جويلية 62 على من جدي عنده article 3، ما فهمتش خويا الرفض هذا. اديمو بعثت لي كاع la lettre نشوفها شيخ فيسبوك، ان شاء الله الرحمن الرحيم. اديمو مينو l'article 21 juillet هذاك، قال انت راك بعت ما درتلهمش دليل التجنيس، بعت تعطيهم دليل التجنيس، راك عطيتهم directement dossier فيه des papiers militaires ولا واحد بوس. راني sur راني live دوك رد على خويا هادي مومينو. معليش بلا سمح خويا، بلا سمح، الراس والعين، عاود كتب كاع la question تاع في غير دوك، رانا هنا live نجاوبو على خويا وعلى خوتنا وخواتاتنا كاع، ومرحبا. السلام عليكم خويا، كيفاش نتواصل معاك؟ زاهر مستورا، j'espère ما غلطتش في سميتك. تواصل معايا sur فيسبوك، دوك ندير الرابط نتاع الفيسبوك في ال description تاع هاد la vidéo. محمد عبد، والله ما فهمت، عبد احباب ما نعرف شركته، بالله يحفظك خويا هذا الخبر، على هذا الخبر ويكمل لك بالخير، وراني في انتظار على جمر وشكرا ان شاء الله. ولا اللي محمد عبد قلت له les cheminots، والله راني خادمه، نعطيكم prototype ولا ال modèle de lettre وراسلو خوتي على الله. توتي كندي، توتي كندي، والله ما سلام. قول لنا رواحو privé، في ال privé ردش علينا. الله يهديك توتي كانال، الله يهديك. ها هو شوف خوتي، توتي كانال قال لي راك في ال privé ما تردش علينا. ها دوك ندخل la page تاعي، ها هي la page aide nationale. دوك ندخل لها ونوريكم la messagerie privée. J'ai pas le droit باش نوريكم les messages تاع الناس، بصح نوريكم un tout petit peu. قال لك ما راكش ترد علينا في ال privé. الناس ترد بالدراهم 800 mille ويزيدوا له موكم 800 mille 20 minutes اللي نهضر معاه. بالك des fois نهضر معاه ساعة تاع وقت ونفهم وندير liens، نعطيه les liens تاع les modèles de lettres وهادي. بصح ان شاء الله الرحمن الرحيم ça va changer، ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله لا تشونجات القضية، راني حلفت. De toute manière نحكي لكم هذه قصة تاع بكري، الناس يحكيوها جدود وهذه. قصارين قصارين. غادي ندخل لك le privé نتاع لا هادي la page تاعي ياك، هادو les messages privés. باقي لي 8 تاع les messages مازال ما ريبونديتش عليهم اليوم. Vous allez voir est-ce que هذا السيد يرد على messages ولا ما يردش. شو connexion كي داير. Entre-temps نحكي لكم هذه تاع قال لك واحد العام احتاج دراهم، احتاج par exemple مليون. مشى عند واحد قال له السلام عليكم الحاج، كي راك داير؟ لاباس الحمد لله، خصني مليون، الا سلف لي مليون انا محتاج. داكشي بانيشا قال له خصك مليون؟ قال له واه. قال له قول لي الله ينعل والديك يا ودي الحاج. قال له ما تديش دراهم حتى تقول لي الله ينعل والديك. يا ودي الحاج. قال له والو، يا تقول لي الله ينعل والديك يا دورة ما تديش. بقى شوف فيه، شوف فيه. قال له الله ينعل والديك. قال له واش كيفاش؟ نمدهم لك تقولها، ما نمدهم لكش تقولها. السلام عليكم. هادو هما درك. واحد لك بالك دير انت وياه une conversation، ça peut s'étendre des jours et des mois، ما تردلاش غير la message. واحد يقول لك خويا ما راكش ترد على les messages direct، généralisé. ما دوك ها la boîte vocale هادوك تبان. واحد بوس، واحد بوس هذا درك كان معايا في لا كوين. عندي مثال تاع هذا حبيبنا هذا. قلت ما تردش على ميساجات privé. قلنا نروحو لل privé وما تردش هذيك. شوفوا خوتي، ما انا ما نردش على ال privé. قلنا نروح لل privé وما نردش. هادي une personne. غير قلت ما تردش، ما ردش على message privé. Des conversations نديرهم معاهم باطل. الناس تخدم 20 minutes ب 800 mille، انا باطل. وهادو شوفوا كاع مريبوندي ومازال باقي الخير كانش اللي بعت لي غير message واحد، كاع حكي معاهم des conversations، كاع ملاعب عليك. ورا هادي توتي كانالي كانش كاع اصلا، ما كانش. Vous avez vu خوتي؟ كتقول لي ها نكليكي على هذا. شوف قال لك ماكش ترد على les messages privés. هذا بلي واه هذا مازال ما رديتش. Quels sont les prix؟ درت لها تفضل اخي، من ما قديتش ما نقول لها تفضل اخي، مازال sans suite. ما كانش ما رديتهاش. Donc خويا حجتك مردودة عليك، وغير ما تبقاش ما كنعرفكش، ما تبقاش ت poser les questions لا في ال privé لا في العام لا في الخاص لا والو. الله يفتح عليك toutes les canaux، ça y est، الله يسهل علينا وعليك. كاين ولاد الحلال اللي يفهموك vous prendre en charge. سلام بال خوتي، الله يرحم لكم الوالدين، كي تجيو تهضروا معايا في ال privé présentez روحكم. انا سيد، انا سيده، قلت اش انا سيد، انا مدام، ولا je m'appelle madame فلاني فلانيه، ولا je m'appelle monsieur فلان. نبقى نهضر معاكم انا avec des pseudos، واحد مزافت لي اون، واحد مزافت لي ما عارف شنو هو les pseudos كاع. نبقى نهضر j'ai l'air de parler avec un bug. Au moins بنادم يعرف مع راه يهضر. Faut se présenter davantage ومن بعد نولو نحكو. La vie belle. سلام، mon grand-père ancien combattant né هذاك en France، est-ce que عندي حق في ال nationalité؟ شوف ابا، شوف vie belle، تم كاع الوثائق تاع فرنسا، مادام ما تلاقيتش وحده من هادو ثلاثه اللي هما décret، jugement ولا déclaration reconnaître قلال، ما عندكش الحق في الجنسيه par filiation tout court. شعبان فرحاني، bonjour mon frère، d'après vous mon grand-père est né 1895، ancien combattant، il possède un décret ou jugement؟ لا، il possède un décret، ماشي un jugement. Décret، 99% décret، ماشي jugement. لا، passeport établi le 15 juillet 52. هنا خويا ال passeport ما عندهاش مفعولة الجنسية، إلا تحوس على l'une des trois preuves de naturalisation désirée. Passeport ما غاديش يدوه بعين الاعتبار باش يعطوك جنسية، خاطر قبل الاستقلال. سمير عيسى، حكي لنا ال bulletin officiel. ان شاء الله الرحمن الرحيم. رضوان فورمان، مرحبا بك خويا. تلاقيت في جريدة سنة 1928 عن طريق المحكمة الفرنسية، مكتوب تابع قانون أن مكتوب أن مساحة الأرض تابعة للقانون المشترك. مساحة الأرض خطط القانون المشترك، الجد تابع القانون المشترك. شوف خصك تحوس les notaires، راني نتبع واحد la piste نتاع les adresses اللي عندهم les biens mobiliers، immobiliers عفوا. وان شاء الله الرحمن الرحيم كي نكمل الابحاث تاعي نعطيكم كاع les adresses، نعطيكم كاع الطرق اللي تحوسوا بهم على هذا. انت دروك pour le moment، انت الا عندك العقد هذا ولا بعته لي نشوفه في ال privé ان شاء الله الرحمن الرحيم، ودوك نسوي prochainement، دوك essayer ندير une vidéo على هذا، خاطر هذا les biens immobiliers normalement في les actes نتاع الملكية يحطوا إذا كان مجنس، mais la chose elle est un peu compliquée. خوتي مرحبا بكم كاع على غاتوس باطل. سلام، carte d'identité française de كان عندهم droit travail France s'il vous plaît؟ كان عندهم le droit de travailler en France. كان français musulman، droit local musulman français. يرحم والديك من Algérie راكم. نادية خالد، bonjour monsieur، bonne année. الله يحفظك اختي. ما نكذبش عليك اختي، كلمة bonne année je m'en passe vraiment. مانيش نحكي عليك انتي، الف شكر والف تحية لك على هاد، merci infiniment. ما قال لك bonne année غير هو. انا مسلم ما عندي le calendrier فاتو صحيح. Mais bon, Nadia Khaled, c'est un grand plaisir de vous lire. وتفضلي اختي، وراني هنا نجاوب لك على la question تاعك. شكرا شكرا على هاد الالتفاتة تاعك. وإذا كي يسجل أبي العقد ويعطوه livret من Nantes، bien sûr وباك ما يقدرش يتسجل دروك في Nantes بلا une preuve de naturalisation française. كون ما بيان بلي عنده الحق، كون ما يدي CNF ما يقدرش يسجل في Nantes دروك. كري كانت ال passeport par exemple يخرجوه بلا CNF ياك، دروك لا، يليق تكون عندك une CNF باش يعطوك le droit باش دير ton inscription تاعك في Nantes. اذا طبقوا عليه القانون ما نعرفش، قانون 21 ما نعرفهاش انا، ما نعرفش بلي قوانين يكتبوا 20 22 23 لا من Algérie. Bonjour mon frère, j'ai eu un refus, que ce soit pour mon grand-père possédant un passeport français, aussi un refus pour le dossier du demi-frère de mon grand-père paternel, mort pour la France. Un refus أخي. ال motif نتاع ال refus قلنا باش نعرفو. S'il te plaît, s'il te plaît. Si on trouve le nom de mon ancêtre sur le journal officiel, on doit كيفاش demander le décret de naturalisation, demander les instances qui possèdent ou qui stockent les décrets de naturalisation. Il y a une référence نتاع le décret. هذا ما كان. Le fait de trouver le nom نتاع l'ascendant تاعك في journal officiel ما غاديش يساعدك بزاف. Ça prouve بلي كان droit commun quelque part pour le CNF, c'est insuffisant. Comment trouver le décret? La vie est belle خويا، راني داير 150 فيديو نحكي غير les recherches، غير les recherches تاع comment trouver. ادخل وتفرج، وكي ما تفهمش حاجة en particulier عطاني سؤال مدقق نرسل له. نصر الله عدلان، ثقة إدارية، مرحبا بك. بصح مشي هنا sur privé، بعتها لي نشوفها ونقول لك. نادية خالد، bonjour monsieur, je suis Khaled Khalef Jamila, je vous ai envoyé un message de vœux pour la nouvelle année sur Messenger. Et je veux savoir si tu as de nouveau en ce qui concerne mon père. كي يقولوا لك جميلة، نادية خالد، خالد جميلة. عندي toute paperasse، راني marqué وهذاك mentionné. تعرف شا ديري دروك instantanément، دروك في هاد اللحظات بعتي لي في ال privé باش يكون. نكمل منا خاطر je vais consacrer هاد l'après-midi les réseaux sociaux ان شاء الله الرحمن الرحيم. بعتي لي دروك باش j'essaie de revoir وين وصلت مع صوالحك. مختار شاو ليا، السلام عليكم، أنا عندي أبو جدي متقاعد، هل عندي الحق في الجنسية؟ إذا يكون عنده دليل تجنيس مختار خويا، التقاعد ما يجيبش الجنسية، إذا قدم الله على دليل تجنيس. ليلى عبد الله s'il vous plaît، بلا s'il vous plaît ليك اختي، on est au service تاع de tout le monde، اللي جا مرحبا به. سلام يكفي، السلام بلا s'il vous plaît تاع لي انا هادي، نعرف بلي s'il vous plaît تاع الادب و la politesse et tout, mais je me sens gêné un peu. خوتي السلام عليكم ولا bonjour ولا هادي، وتفضلوا نتوما مشكورين، parce que الا مشي نتوما انا je n'ai rien à foutre ici في ال paysage réseaux sociaux ولا paysage يوتيوب. المهم ليلى عبد الله s'il vous plaît خويا aide-moi، الله يرضى عليك، يرضى علينا جميع ان شاء الله. Où est-ce que je pourrais vous poser mon cas avec détail؟ واه posez-moi votre cas avec détail، ويا حبذا يكون sur فيسبوك باش نرد لك على راحتي. نصر الله داريا carte république، يا خويا هادي تاع ال recensement قضية شوية معقدة. وثيقة إدارية تاع ال recensement هما يقولك زعما اللي كانوا recensés، كان خرج مرسوم تنفيذي يقول بلي les recensés وعندهم les cartes تاع recensement c'est des Français. عاود خرج قانون تنفيذي اخر نفى القانون الاول. دروك اشكاليه راها بين وبين، عاودي والله لا معقده. المهم certificat ولا la carte تاع république، certificat de recensement ما تجيبش CNF، c'est ce qu'il vous faut retenir. ومن تما واصل الابحاث نتاعك l'une des trois preuves d'autorisation اللي هما décret jugement déclaration reconnative. الا كان نصر الله عدلان، صاي جاوبتك نصر الله عدلان. عطيني question. وتي سمحوا لي قبيله حنا des Algériens قاعد ناقش، فاهم؟ تقول لي كلمه نقول لك 10، مانيش عارف كاع شكون تجيبها président de la République algérienne. Normal حنا دايرين كيما هكا دمنا حامي. انا جزائري. احمد عبد، قول لي على الشخص اللي كان في الفندوشين واخذ زوج ميداليات وكمل 5 سنين بصح تود الملف في الميداليات بسبب الاستعمار. حبيبي الا كان l'ascendant تاعك دا ميداليات وتودر وكاع تقدر تريكوبيريهم، راني داير بات la grande chancellerie يعطوك les médailles تاعك، يعطوك كاع الاستحقاقات اللي داهم l'ascendant تاعك. Si الزوجة تاع l'ascendant تاعك راه ضحية، si عندها entièrement لا entièrement. شوف لي في ال privé نفهمك كي دير، صاي نعطيك des adresses ونعطيك، خلوش الناس هكذا يعني. زهير امورن فيسبوك دوك ندير le lien خوتي اللي عنده الفيسبوك راني لاهي والله بوستي في commentaire خوتي الله يرضى عليكم، اللي عنده الفيسبوك تاع la page تاعي يبوستي هنا في commentaire، الناس راهم محتاجين بعثولي sur مختار شولية. أنا عندي أبو جدي متقاعد، هل عندي الحق؟ لا التقاعد ولا les papiers militaires ما يجيبوش يا مختار شولية، خصك بيان تجنيس ولا دليل تجنيس اللي هما مرسوم تجنيس ولا حكم تجنيس ولا شهادة الاعتراف بالجنسية الفرنسية. بيدرو ديزات واخو. خويا décret تاع جدي لقيتو في هنا في الجزائر. واه OK، هو زعما نشوف الارشيف تاع فرنسا ما كانش les archives، ما كانش اللي عندهم archives complètes quel que soit en Algérie ولا en France. تلقى الارشيف ان نتايا essaie تفهمني وين لقيتها نيشان وش لقيت وعطاوها لك في ورقة copie conforme cachetée وكاع، ونشوف شن نقول لك في ال privé. تبعتها لي ونشوفه، بصح صبر شويه، راه عندي les messages بزاف. نشوف خويا ونجاوبك. امين يا رب، الله يعطينا كاع ما نتمنى. نصر الله هدلان، اريد استفسار حق اخويا Lila Abdel Khouya, aidez-moi à trouver le jugement ou autre pour bénéficier de la nationalité française. يا ليلى عبد، قضية ماشي سهلة كاع كيما راكي حسبتها، قضية معقدة. احكي لي ال cas تاعك في messagerie privée تاع la page فيسبوك تاعي، وستناي نعطيك الرد اذا كان ممكن. كانش حاجة قدموها لك كمساعدة ولا نفوتو passe à autre chose. كل شيء عن الجزائر، ان شاء الله بلادنا تكون بخير حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل أخي. كلمة حق يا خوتي. كلمة كلمة حق يا خوتي. شنو العون ما ردش عليكم، انا نراسل ونسأل ونصمت ومرات ما نتلاقاش الرد. كل واحد يقول اودي خويا والله لا وريتكم والله لا الرد، ما كانش واحد يرد على les questions كيما انا كاع كانش. je suis fier تاع هكا، انا ça fait plaisir نرد عليكم باش تفهموا. انا monsieur tout le monde، انا بلا مسيو بلا تدخل عليا السلام عليكم خويا، وعليكم السلام خويا، كي راكم؟ سلام اختي، تفضلي مرحبا بك، normal كاع. علاه شكون surtout les Algériens حنا دايرين كيما هكا، ما تجيش على واحد algérien تكبر جايش علينا كاع. نصر الله عدلان هذا شوفوا راه بعث لي 100 message اريد وانا جاوبته. ليلى عبدلي، mon grand-père paternel possède de soins, une carte d'identité, passeport français et le demi-frère de mon grand-père paternel est mort pour la France. Qu'en pensez-vous de mon cas؟ إلى هاد الأوراق كاع établis, sont tous établis avant le 3 juillet 62. L'Algérie, ça pèse pas lourd. L'une des pièces هادو خرج après l'indépendance. هنا راه عندك الحق 100%. Il faut présenter l'un de ces documents pour de la nationalité ويعطوك ان شاء الله CNF تاعك. Sinon الا ما عندكش، عندك غير الوثائق ou sont établis avant l'indépendance de l'Algérie، إلا تحوسي l'une des trois preuves de naturalisation اللي هما décret de naturalisation, jugement d'admission et déclaration reconnative إلا كان l'ascendant تاعك اش après l'indépendance. Même pour mort pour la France ما غاديش تجيب لك le titre هذاك، ما يجيبلكش la médaille تاع mort pour la France، ما تجيبلكش CNF، وإنما تبين باللي هو c'est un droit commun، mais تعطيك un nom باش تحوسي على les preuves de naturalisation. تيزيري يخليك répondez، le passeport français de mon arrière-grand-père est expiré. وقلت لك خويا قبيله جاوبتك، كنت تعاود تشوف la vidéo، قلت لك le passeport تاع votre grand-père ما يجيبلكش ال nationalité، ما يجيبلكش CNF. اذا تحوس على la preuve de naturalisation. خويا اللي بعد dossier CNF شحال راهم يبقاو؟ 36 mois اذا كنت خارج الحدود نتاع اوروبا. شوت عندي سؤال، الشروط الجديدة تاع ال CNF كل cas وكيفاش ولا هذاك par déclaration، ما كل وحده. انت الى راك تطلب par filiation ما كانش تغيير في الشروط، الشروط بقاو. سؤال اخر، اللي يحب جاب acte naissance من نونت اللي خبروك في الايميل. شوف، l'acte de naissance من نونت، des fois ما يردوا عليك، ما يبعتوا لك ما والو، يخليوك هكا تشد. كي تفوت la période تاع 2 mois، ماشي كاع 2 mois، 15 jours، il faut réenvoyer une autre demande. اش دير؟ روح la CADA، commission d'accès aux documents administratifs، كتب لهم une demande وقول لهم بلي نونت ما حبتش ترد لي الاستفسار اللي وجهته. OK. Je souhaite me renseigner sur documents administratifs que la carte République, le certificat recensement. نصر الله عدلان. خوتي اللي عنده l'adresse نتاع الفيسبوك نتاعي يبوستيها sur commentaire، الله يرضي عليكم. فرحاني frérot، je suis là، ندير live sur هذا. كون تفعل الجرس نتاع الاشعارات كون خرج لا لا même pas ما دايرش abonné، c'est tout à fait normal. كون كنت دايرين جرس الاشعارات ديناه. واه فيسيرا عندك عنوان compte تاع سيرة جديد، واه يبعتوها له اصلا. يليق ما la zone géographique تاع l'Afrique ما يبعتولهاش، l'Algérie قلعوها، واه يبعتوها لك. ويقدر même الا كان عندها PayPal ولا يشارجي لك، الا كان يقدر يدير لك un transfert تاع اكتيفيها لك même. وجدت اب الجد رضوان فورمان، هذا هو رضوان فورمان، خلاص phénomène، حاجه جديده. ايكو في الايكو d'Oran 1900 مكتوب باسم، وفي الحاله المدنيه بالبلديه باسم لا référence نيشان، ماشي في l'écho d'Oran. référence نيشان تلقاها في البلديه، فهمتني؟ Écho d'Oran جريدة، والبلدية هي اللي تعطيك الوثائق النيشان تاعك. في هذا تعني الاشتراك واشتاق الزواج. شوف رضوان فورمان، انا عندي اشتراك، انا اشتراك في لاي. بصح غادي نقول لك واحد الكلمه وندير معكم واحد العفسه شابه ان شاء الله الرحمن الرحيم. عطوني غير شويه الوقت، طلبات بزاف. Projet اخر. انا نهضر على ال filiation ماشي ال projet تاع حياتي. المهم كي لقيت عقد الزواج نتاع جد في ال filae veut dire بلي جدك droit commun. Donc نتايا عقد الزواج ما غاديش يديرو فيه mention نتاع ال nationalité ويديرو، ما يديروش في عقد الزواج. قدي تخرجها ولا ما قديش، abandonner هاد la piste parce que في عقد الزواج ما غاديش يديرو preuve de naturalisation. Mais le fait que لقيت سميه نتاع un document نتاع جدك في ال filae veut dire بلي c'est un droit commun retenir en premier lieu. Secondamente، ثانيا يا حبيبنا العزيز، هنايا يليق poursuivre les pistes de recherche تاعك على les preuves de naturalisation. L'une des deux preuves de naturalisation اللي هما jugement ولا décret parce que جدك ça y est droit commun. Troisièmement، اذا مازال ما درتهاش ديرها، بعت ل Nantes. اذا كان جد مولود بعد 1904، يعني 1905 وطلع، بعد une demande ل Nantes يشوفوا لك، يعطوك l'acte de naissance copie intégrale avec mention marginale. Sinon اذا كان جدك مولود قبل سنة 1904، 1904 وهو عفوا، روح l'ANOM، adresse une lettre l'ANOM، يعطوك l'acte جدك ولا حوس في le site internet نتاع ANOM. كي تلقى، الله وعسى تلقى la موجودة في l'acte de naissance. صحيح حبيبي، هادي فيما يخص نتا ردون. بامبي سارة، سلام بامبي سارة، من فضلك الأب خدم من الخمسينات حتى 1967 متوفي، له بطاقة ضمان اجتماعي. الله أكبر. كي عنده بطاقة ضمان اجتماعي مكتوب فيها جنسية فرنسية، ça veut dire 67، هذه c'est une preuve de naturalisation. Ça y est بامبي سارة، راه عندك une preuve de naturalisation خاطر عندك وثيقة من وثائق المواطنة، فهمتيني؟ اتصلي بيا sur Facebook نزيد نفهمك كل شيء عن الجزائر. بارك الله فيك خونا، الله يحفظك خويا، مشكور، الله يحفظك خويا، merci frère. ناصرة مازوني، السلام خويا، père naturalisé pense qu'il était. ما فهمتش نصيرة مازوني، عاودي لي la question، formuler ها مليح لي، ما فهمتش. Go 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 les questions خوتي، profitez-en. ناس يا خوتي راه دير استشارات قانونية مليون 20 minutes pas plus، وحنا ناكلو المعيورة صاحبي. بصح كيفاش؟ هادو هما les Algériens. Heureusement ماشي كاع les Algériens، باينة هادي. سلام خويا، انا je cherche mon arrière-grand-père naturalisé. فهمتش. قلبتي سي ولا قلتي لي خويا je cherche. Tu penses qu'il est naturalisé؟ زعما جدك كان tirailleur، qu'il était naturalisé؟ Oui, non، يقدر يكون naturalisé، يقدر ما يكونش. خصك تحوسي على دليل الجنس، دليل ما دليل هو jugement ولا décret. ارواح هنا، activer le flash. كذا وانا نحوس عليه. شوف خوتي، غادي ندير chargeur باش la charge ما طيحش. صارت لي خطرة طفيت عليكم وإنما نطفى هكا، c'est mieux là. يا خوتي، لا عندكم شي question صح، ما عندكم شي question، on dispose. نفوتنا ساعة مع بعضياتنا، نستنى quelques minutes، يبان والو. تفضلوا خوتي، تفضلوا اللي عندك question. من فضلك بامبي، دوك نديره دوك نحطه la description تاع هاد ال live، دوك تشوفيه. خويا، que veut dire une carte de légitimation؟ Elle porte aussi une mention psychiatrique؟ Peut-elle appuyer mon dossier؟ نشوفها اختي، فاتي هذه نشوفها. شوفي اختي، اي وثيقه يكون عندها un apport في le dossier تاع CNF، si اذا وفقط اذا كان فيها la mention français و la date établie نتاع هذيك la carte après، كانت après l'indépendance، ou bien فيها numéro نتاع دليل تجنيس quel que soit، ولا فيها la mention français avec le numéro نتاع دليل تجنيس، quel que soit jugement ولا décret de naturalisation. Autrement, كاع les autres documents اللي يجيو ما فيهمش mention تاع nationalité ولا يكونوا établis avant l'indépendance، ما عندهم aucun apport في l'appui على ال dossier نتاع CNF. Donc هذا هو الجواب. J'espère que فهمتيني، ما فهمتيش عاودي نعاود نفهم. بامبي سارة، بامبي سارة، دوك ندير الفيسبوك ان شاء الله. Sur la description، sur la vidéo، وتدخليو بعتي documents تاعك نشوف. Site كاليكا كيفاش l'explication يليق لها صور. راني داير واحد الفيديو، les vidéos الاولى في la chaîne تاعي، كنت تدخل تشوف كيفاش راني كاتب. نعطيكم le lien et tout. Non، EC7 مشي انت تبعت، نتوما كل شيء عن الجزائر، انت ما تبعتش حاجه من راسك، مزير راسك. وهما يدومونديو بروفيزيش من عندك وتبقى تبعت EC. هما قالك EC7، EC7 قالوا لك EC، خاطر هاد المصلحات الجنسيه تتعامل مع كل فرد. و cas تاعه، كل واحد و le cas تاعه. La complémentarité تاع les dossiers, ça diffère d'une personne à l'autre، ماشي كاع les dossiers كيف كيف، فاهميني؟ Donc الا هما دومونداو لك ال EC6، بعث لهم EC6 normal. الا ما دومونداولكش، تقيد بالشيء اللي دومونداو لك. تحكي لي على les actes نتاع l'état civil. Autrement حاجه concernant les preuves de naturalisation، تقدر تلم لهم خمسة par exemple complémentaire. Pedro Dezad, merci pour ce que tout tu fais. Vous faites. المهم زعما فهمت باللي بيدرو ديزاد، فهمت باللي قلت لي merci pour tout ce que tu fais pour nous هكا. لا شكرا على واجب، c'est avec un grand plaisir que je fais هاد les démarches. T'inquiète frère، تلقاني dispo à chaque moment. ان شاء الله الرحمن الرحيم. استفساراتكم وهذه المباشر رد عليها avec un soyez sûr. خوتي زيدو بوزيو des questions، الله يرضي عليكم. Autre question خوتي. نهيت راني في التليفون بيدي. Autre question خوتي، question واحد اخرين. ماذا بيا دروك تعطوني كاع les questions تاعكم، متبقاوش تقولوا ما جاوبتناش وهادي. ياسين ام. Le grand-père de mon père, جد باباك, a eu la médaille militaire. Est-ce que j'ai le droit de nationalité de la médaille militaire? Non, أم ياسين ولا ياسين نبيل سكر. لقيت اسم. تاع mon arrière-grand-père في غاليكا، بصح ما عرفتش نخرج. كي تلقى في غاليكا بلي عنده décret، انت من بعد بعث لي في ال privé وريني كيفاش لقيتها وكاع، وستنى دوك نرد على خويا ان شاء الله الرحمن الرحيم. دومونداو لينا شهادة الميلاد، هما دومونداو لينا شهادة الميلاد جد، ولكن ما نقدرش نخرج EC6 على خاطر الجد ما عندوش اسم ولا قبل ام. خويا هنا خصك تجيب jugement، خصك تجيب تروح للمحكمة. شوف دوك رونسيني لك خويا ونرد عليك. سمعت؟ هنا الا بقيت تجيب une preuve بلي جدك، الوثيقة اللي دومونداهولك من راسك غير كيما هكا، خصك تجيب لهم preuve بلي الوثيقة référentielle هي ال EC6 وما تكزيستيش ال EC7. وهذا روح طلع للمحكمة واستفسر تما، يعطيوك الخبر اليقين، امورك تفريها، ماشي au sein de l'état civil mais في المحكمة. روح l'état civil، زيد سقسي ويفهم. ودوك انا نزيد نستفسر لك القضية. الاخوان تاع l'état civil اصدقاء ولا هما مختصين في هاد الصوالح، يعني نستفسروا منهم ويجاوبونا ان شاء الله. Nadir Khaled, j'arrive pas, monsieur, à vous joindre et pourtant je suis abonné à votre chaîne. عطينا فيسبوك تاع في la description كي يكمل ال live. Ça y est. Nadia Khaled, j'arrive pas, monsieur, à vous joindre. Vous n'arrivez pas à me joindre. Pourtant, vous êtes abonné sur ma chaîne. مانيش عارف problème والله نادية خالد. أنا كاع majoritairement راهم يتصلوا بيا، كانش مشكل في هاد الناحية. شوف عندك، انا ماني ليلى عبدلي، je dois comprendre que tout document, carte d'identité, carte de soins et passeport établis avant l'indépendance ne font pas foi. C'est ça, mon frère. واه ma sœur، واختي ليلى عبدلي، sauf إلا décret de naturalisation ولا jugement d'admission ولا une déclaration reconnative, pardon, تكون après l'indépendance. Ça y est. ما يغلطوكمش خوتي، يديروكم des dossiers تخلصوا دراهم بأوراق فائدة فيها سوى مضيعة الوقت وطول الانتظار. أنا les fiches تاع الناس راهم نقري في واحد الغريان تاع الدار، سمحوا لي. جيلالي Fils, j'ai trouvé mon acte de naissance sur le registre européen. J'ai envoyé à Nantes. On m'a demandé une réinscription. J'ai envoyé le dossier. Ça fait 4 mois, je n'ai pas de réponse. يا جلالي نفيسة، كنت بعت لي الوثائق هادو sur privé نشوفهم، ان شاء الله الرحمن الرحيم نرد عليك. كيما هكا ما نهضرو غير كيما هكا، ما خاطر انت انا j'ai remarqué بلي الناس يعطو نهار اللي نشوف الوثائق تاعهم نتلاقى toute autre chose. كرنيش محمد، محمد السلام عليكم خويا، quoi de neuf à propos des 37 dossiers؟ 37 dossiers، نعرفك بصح 37 dossiers، à propos des 37 dossiers، tu es sûr que راك هادي؟ انا 37 dossiers، je me rappelle pas sincèrement، je me rappelle pas هادي تاع 37 dossiers، ça me dit rien à moins que j'ai un trou de mémoire. والله خير، الناس راهم بزاف طايحين علينا وهادي احسنوا لهم. الله اكبر يا ربي، زيدوا خدي. نتوما عييتو وانا ما عييتش. هادو قاع دروك انا حاجة اللي بغيت نفهمها، كيفاش يقول لك واحد ما تجاوب علينا وانا داير live 9:30، رافد portable بيدي، je me fais de tant de peine غير باش ن répondre عليكم gratuitement، حتى نمشي موني تشوفوا la vidéo elle n'est pas monétisée، ما فيهاش les publicités ni والو. يجي واحد هكا à la bête، نقولها à la bête، نسموها كيما يجي يقول لك ما راكش ت répondre علينا. والله ما فهمنا لا. نبي ساكر عطينا فيسبوك تاعك نبي ساكر، قلت لك دوك نديرها في هنايا في la description après كي نحبس ال live. ياسين c'est quoi كما قال لك عاد registre خاص بالجزائريين و registre خاص ب les Européens les Français. الناس كانت بكري تبدل le statut، تفوت من registre تاع les Algériens registre تاع les Européens. كي يدي جنسية فرنسية يعطيوها واحد الرقم، هذيك الجنسية الفرنسية تسجل تحت مرسوم الجنس. قصدي أنا وصل استخدم المرسوم الأصلي للملفات التي أنت أعلنت عليها مؤخرا. Non تكرنيش محمد، je pense pas réellement que راك تقصدني أنا. لا ما راكش عليا تكرميش يا محمد، راك غلط. ولا tu confonds entre moi et une autre personne، راك حاسبني une autre personne بالك. انا ماشي هذيك la personne. من الربح من الانترنت ما قلتش هاد الهضرة كاع. 37 personnes وهادي قصدي انا وصل استخراج المراسم الاصلية للملفات مؤخرا، ماشي انا ما درتش اعلان الملفات ولا هادي. la chaîne عاودوا لي شوف، و la page فيسبوك تاعي عاودوا لي شوف. Nabil Sakar, ok, merci mon frère. Merci à toi aussi. كاين des questions اخرين ولا تخلونا نروحو؟ Nadir Khaled, vous allez trouver ok ان شاء الله. نادية خالد معايا في الميسنجر privé، ما نهضرش في الميسنجر انا، ما vocal et tout. بعتي لي écrit، ها هو ها la page نادية خالد.